في الإصلاح خلاص اسمعوا تعالوا اسمعوا فصل من هون جائز استتابع الصفوف الشعب هو الأكثر الحمد لله الذي خلق الخلق وأبدعه وسن الدين وشرعه وقدر الرزق ووسعه وسير القمر وأطلعه ونور النور وشعشعه وجعل السماء سقفا مرفوعا والأرض بساطا لا مغير لما أبدعه ولا مبدل لما صنعه ولا رافع لما وضعه ولا واضع لما رفعه ولا إله غيره ولا شريك معه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له عز فارتفع وعلى فامتنع وذل كل